مرحبا للجميع وأهلا وسهلا بالأسبوع الجديد في Polyglots of the Week. بديش أحكي Polyglots of the Week بالعربي عشان Polyglot كلمة غريبة بالعربي. فعلى كل حال الموضوع لهذا الأسبوع هو بوب كولتشر. بديش أحكي كمان بوب كولتشر بالعربي عشان يعني كلمة الثقافة هي كلمة ومعينة. ف يعني ثقافة بوب شوي غريب لي. ف بس راح نحكي بوب كولتشر. آسف. وكمان أنا سوري عشان يعني الضوء أحسن. لا أوكي، على أي حال فعندي مشكلة مع فكرة يعني الثقافة بشكل عام في الشرق الأوسط وفي العالم العربي. ففي العالم العربي في ثقافات مختلفة في بلاد مع ناس يعني اللي يختلفوا. ف ففي مشكلة مع فكرة ثقافة العالم العربي وثقافة باب في العالم العربي. فكان بدي أحكي عن عن إشي اللي أنا بقدر أحكي عنه بشكل شوي أخص وأدق. فكان بدي أحكي عن يعني الثقافة معادزة، يعني كل ما يعارض على ثقافة. وفكر إنه أسهل طريقة للحكي عن هاد هو بالموسيقى. هي بالموسيقى. في في فرقتين اللي أنا بدي أحكي عنهم. فأول منهم إذا عرفتني أصلا يعني تعرف عن مين راح أحكي. وأول منهم يعني فرقة مشروع ليلى. فمشروع ليلى فرقة من لبنان وفي يعني أشخاص كتير ممكن في مشروع ليلى. المغني هو حامد سنو. وحامد سنو هو مش أول بس ممكن يعني أشهر مغني عربي مثلي في الشرق الأوسط. آم، وهو يعني مش مثلي زي يعني أنا مثلي في السر أو إشي هيك. يعني بس هو مثلي وأنا يعني بيحكي إنه مثلي. فهاد شوي مش غريب بس وفي كمان كماني هاير بالإنجليزي it's هيك بابازيان. هاير بابازيان بالعربي. أوكي. والطبال وكارل جاجس. وفي كمان عازف جيتار بيس جيتار إبراهيم شو كريزي باب أو إشي هيك. إبراهيم بدر. وفي كمان فراس أبو فاخر. بعرفش إذا هو لسه في يعني في مشروع ليلى ولا لأ. بس هو كان في مشروع ليلى وفكر إنه يعني لساته فيه. بس بعرفش وبعرفش شو يسوي. في كمان عازف الجيتار أندري شديد. هو لبناني أندري شديد بالعربي. وكان في كمان عازفة البيانو أمية ملاعب. وأمية يعني أنا سمعت إنه أمية تركت الفرقة عشان الشغل أو شي هيك. آم، هاي السنة بفكر هاي السنة. فموسيقى مشروع ليلى بيحكي عادة عن السياسة والحب زي ممكن كل الموسيقى العربية. بس كمان عشان حامس إنه أحيانا بيحكي كمان عن المثلية الجنسية بس مش كتير.
وفي كمان يعني الألبوم الجديد اسمه رأسوك. ورأسوك يعني بالعربي يعني كل العرب يعني بيفهموا شو رأسوك. بس بالإنجليزي رأسوك يعني like they choreographed you. Yes, رأسوك would be they choreographed you. فبيحكي عن حال البوب العربي. بفكر مشروع ليلى إنه يعني كتير من من النجوم العرب آم، مرقصين. ونجوم العرب بوب مرقصين يعني. مشروع ليلى هو مثل للثقافة المعارضة في ثقافة بوب في الشرق الأوسط. فأنا فكرت إنه أوكي ممكن أحسن عليه إذا أنا حكيت عن يعني حركات معارضة يعني ثقافة بوب خصوصا بالموسيقى. ف فأيوة أوكي في مشروع ليلى في سبون يقتل وفي فرقات كتيرة أفكر. في كمان في دام وهذا أكتر سياسي. بس في دام وهم يعني فرقة راب فلسطيني سياسي. في كمان أوتوستراد هم مش يعني معارضة. يعني هم مش معارضين. إذا كنت زي يعني وانت حابب كتير يعني موسيقى مختلفة من الموسيقى العادية العربية. وفاكر انه يعني آم، فرقات زي مشروع ليلى وسبون يقتل وأوتوستراد ودام وبعرفش في كتير. فاكر انه يعني هم يعني طيبين. ف بعرفش فاكر انه يعني هاي كله. هابي ثانكس جيفينج لكل الأمريكيين. احذر إذا بدك يعني تشوف آه، يعني الفيديوهات من بقية البوليجلوتس يعني في بقية الأسبوع. وفكر إنه يعني كل فيديوهاتكم أو فيديوهاتهم راح تكون يعني كتير طيبة. ف يلا باي.